مساء الخير على كل متتبعات قناة كويزين سيلينا اللي عودتكم دائما على وصفات اقتصادية وناجحة. بما أنه رانا في شهر رمضان الكريم حبيت نجيب لكم قلب اللوز، يعني الوصفة الناجحة، يعني اللي تسيها مستحيل ما تنجح لهاش. فقط تبعوا المراحل اللي راني حطيتها لكم هنا في الفيديو بالتفصيل. الوصفة راني دونتها لكم هنايا هكا باش تكتبوها كامل. حبيباتي انا قصد بالفنجان الصغير تاع قهوة كحلة وخرجت لي 12 حبة، يعني 12 حبة، يعني ما شاء الله. يعني كل ما تزيدوا تضاعفوا الكمية كل ما تخرج لكم أكثر وأكثر. صدقوني الوصفة ناجحة، نتمنى تجربوها وتقولوا لي رايكم في les commentaires. ما تنساوش j'aime la vidéo ودعمكم للقناة. رانا قريب نلحقوا ل 500 مشترك هكا بفضلكم، بفضل تشجيعاتكم. شكرا على كل إنسانة وقفت معايا من بداية أول فيديو حتى الآن. شكرا لكم، وما تنساوناش تعليقاتكم وصحة فطوركم.